يعرف الشخير طبياً بأنه صوت يصدر من الإنسان خلال التنفس عند الاستغراق في النوم، فهو عبارة عن انسداد جزئي لمجرى الهواء في البلعوم الأنفي والبلعوم الفمي والجزء الخلفي من اللسان مع مرور الهواء أثناء التنفس في هذا الجزء. هنا يحدث تذبذب في الأنسجة الرخوة لسقف الحلق واللهات فيحدث صوت الشخير، وأحياناً يحدث انقطاع تام في التنفس. الشخير أثناء النوم في بعض الأحيان بيبقى مصاحب لتوقف للتنفس. توقف للتنفس ده من الأشياء الخطيرة اللي ممكن تصيب الإنسان، لأن التوقف للتنفس معناه إن نسبة الأكسجين بتقل أثناء النوم. لقوا إن تكرار التوقف التنفس أثناء النوم يؤدي العديد من المشاكل الطبية. الشخير بمعنى بسيط إن هو بيحصل صوت أثناء النوم لما العضلات تبدأ ترتخي أثناء النوم. الموضوع ممكن يزيد سوءا إن العضلات ترتخي ويحصل ضيق في مجرى التنفس أثناء النوم، ضيق فالهواء يعدي وهو بيعدي يعمل الصوت. الضيق دهوت ممكن يزيد عن كده هوت ويبتدي ينسد تماما مجرى التنفس، وبالتالي أي بني آدم بيشخر كل وقت هو بيشخر فيه بيجي في الوقت في النص الشخير يتوقف ويبقى فيه انسداد تام في التنفس أثناء النوم. يبدأ الأكسجين يقل في مجرى الدم، يبدأ ثاني أكسيد الكربون يزيد لغاية مرحلة إن العيان أو المريض لازم يصحى. الشخير وانقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم يسبب العديد من الأمراض الباطنية. نقص الأكسجين على مدة طويلة دهوت يؤدي إلى مشاكل باطنية كثيرة، زي ارتفاع ضغط الدم، زي قصور في الشرايين التاجية في القلب، زي ارتفاع السكر وبالتالي مرض السكر، زي أمراض في المخ، وممكن يبقى يحصل جلطات في المخ. وبالتالي المرضى اللي هم بيشتكوا من أمراض باطنية زي الضغط الدم وزي القلب وزي المخ وزي السكري ومش بيتحسنوا بالعلاج أو العلاج مش كافي ومحتاج الدكتور الباطني بيزود أدوية عشان يحسن التنفس، لازم الدكاترة اللي هم الدكاترة الباطنيين لازم يكون عندهم خلفية إن ممكن المريض دوت يبقى عنده اختناق أثناء النوم وشخير أثناء النوم. للشخير وانقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم مضاعفات، حيث يؤدي النوم المتقطع ليلا إلى الشعور بالنعاس طوال النهار، مما يؤثر تأثيرا سلبيا على جودة حياة المصاب. كما أن المصابين بانقطاع التنفس أثناء النوم معرضون أكثر من غيرهم للحوادث. ممكن يحصل اضطرابات في أوعية دموية، في ضربات القلب، توقف للقلب، جلطات في القلب، كل ده ينتج عن الشخير والتوقف التنفس. في الجهاز العصبي ممكن يحصل شلل نصفي، ممكن يؤثر كمان على الحالة النفسية للمريض. المريض يبقى عنده اكتئاب، مش عايز يكلم حد، منطوي، يصحى الصبح عنده صداع، كل دي تؤثر على الحالة النفسية للمريض. هناك العديد من الطرق للتشخيص، وعادة يتم سؤال شريك المريض بالغرفة. ومن بين أفضل الطرق للتشخيص اختبار للنوم يدعى ببوليسومنوغرافي. Régler le problème du ronflement, donc il faut analyser quand même le patient déjà dès son entrée au niveau du cabinet de consultation chez le médecin. Déjà regarder est-ce que c'est un patient qui d'un volume normal, est-ce qu'il n'est pas obèse, est-ce qu'il n'est pas trop maigrichant. Et de deux, il faut bien l'interroger et interroger surtout l'accompagnateur. Est-ce qu'il y a une plainte de l'accompagnateur, le conjoint ou les gens qui dorment à côté de ce patient-là. Et de deux, il faut examiner ce patient pour situer le problème, il se situe à quel niveau par rapport au ronflement. Et surtout, ce n'est pas le ronflement seul qui est un problème, c'est l'apnée du sommeil. بنبتدي نفحص المريض فحص كامل لكل المناطق من أول الأنف لغاية منطقة الحنجرة. دي المنطقة اللي بيحصل فيها الانسداد. بنفحصه بالناحية الطبية، بنشوف سبب، هل في سبب واضح يفسر لنا الانسداد ده. بعد كده بنبتدي نعمل له بعض الفحوصات زي مناظير
مناظير من الأنف نعملها أثناء المريض وهو صاحي، وبعدين نعملها والمريض وهو نايم، أو نخلي المريض يخش في مرحلة من النوم بأدوية معينة بتؤخذ للمريض، ونبتدي نفحص المريض نشوف أنهي منطقة من الجهاز التنفسي حصل فيها الانسداد. لعلاج الدرجة الخفيفة من انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم، ينصح الأطباء أولاً ببعض التغييرات في أسلوب الحياة. أما بعض الحالات فتستدعي التدخل الجراحي لعلاج التشوهات الخلقية التي تؤثر في عملية التنفس، كما في حالة اعوجاج الأنف والذي يؤدي إلى انسداد في مجرى التنفس، وأيضا عند صغر حجم الفك السفلي عن المعدل الطبيعي، أو عند صغر الفتحة في نهاية الحنجرة وغيرها. طرق العلاج بتتراوح ما بين طرق عادية خالص مش جراحية. المريض مثلا لو وزنه زيادة بنخليه ينقص الوزن بطرق عديدة، برجيم، بدايت، ببعض العمليات في بعض الأحيان. المريض لازم ينام على جنبه، ما ينامش على ظهره، لأنه ينام على ظهره بيحصل انسداد في منطقة البلعوم واللسان من ورا. بنمنع المريض بالأشياء اللي ممكن تقلل وظيفة العضلات دي. يعني المريض ما يشربش سجاير، الكحول والحاجات دي، الكحوليات دي، بعض الأدوية اللي بتقلل التون بتاع العضلات ديت نمنعها. العلاج وهو العلاج الجراحي، ان انا حددت المناطق اللي فيها انسداد، ابتدي كل منطقة فيها سدد ابتدي اصلحها بطريقة جراحية، سواء في منطقة الأنف ومنطقة البلعوم، سقف الحلق، اللسان، الحنجرة. Quand on situe le problème, il se situe à quel niveau? On propose aux malades des procédés thérapeutiques qui peuvent aller donc d'un régime simple où le patient va maigrir, le ronflement va disparaître. Et également, on peut procéder d'autres techniques chirurgicales. اليوم وبعد عدة سنين من البحث والتطوير وبمساعدة التكنولوجيا الحديثة، أصبح من الممكن الحد من الشخير، وهذا بفضل تقنية اللازر أو آلات خاصة توضع على أنف وفم المريض.